اسمي منة الله محمد حلمي شرارة، عمري 12 سنة. أرجع على مسامح حضراتكم قصيدة بعنوان في حب مصر من تأليفي. وأنا بحبك، وأنا بحبك أوي يا بلادي، حب حب ملوش حدود، حب يبني حب يعمر حب يفتح قلوب وعقول. تيجي يا بلدي، تيجي يا بلدي نحلم حلم، حلم صغير قد الكف، ايد على ايد نبني مصر اجمل قصر، قصر بلادي، قصر بلادي محتاج قوه ومحتاج همه ومحتاج عزم. تيجي يا بلدي، تيجي يا بلدي نرسم رسمه فيها ورده فيها بسمة، فيها صناعة فيها تجارة فيها زراعة، بلدي تقوى. تيجي يا بلدي، تيجي يا بلدي أقول لك كلمة، وأنا بحبك أوي يا بلادي، حب حب ملوش حدود.